السلام عليكم. اليوم غنشوفو ان شاء الله كيفاش غنزيدو تيست، وجوج انواع ديال لي تيست ان شاء الله. كما كنهبطو كالعاده هنا، كنقلبو على لا ماتير ندخلو ليها، الماده ندخلو ليها. هنا بدينا بفيزيك، غنشوفو الفيزيك، دخلنا الفيزياء. هنا اختارينا المستوى اللي كنا بدينا به، هي بروميي باك سيونس. والكل اللي ديجا بدينا هو ترافاي اي لينيرجي بوتونسييل، ندخلو ليها كليكيو عليها. هنا بغا نزيدو واحد تيست. الا بقيتو عاقلين هاد البارتي كتبان للتلميذ وهذه مخفيه، كتبان لك هنا اونغري، وهنا هاد الفيشي هذا بي دي اف ما كيبانش للتلميذ كذلك، وهاد لي سيكسيون حتى هي ما كتبانش ليه. غنمشيو لاكتيفي لو مود ايديسيون. هنا بغا نزيدو تيست. اول حاجه بغا نزيدو تيست في هذا المكان هذا، بغا نزيدو تيست هنا في المكان هذا على هادشي اللي كاين هنا. بغا نزيدو واحد تيست. هنا ديجا صيبنا واحد تيست، وجدنا دو كيسيون. الكيسيون الاولى هي كيسيون 1 و كيسيون 2. كيسيون 1 و 2 كيهضروا على البارتي الاولى ديال نوسيون ديال انرجي بوتونسييل، و كيسيون 3 كتهضر على البارتي الثانيه ديال ليكسبرسيون ليترال دو انرجي بوتونسييل. اذا غنمشيو نحطو لي دو كيسيون الاولانيين 1 و 2، من بعد نمشيو نديرو الثالثه. نرجعو الموديل. هنا بغينا نزيدو كما قلنا تيست عباره عن كيسيون ام. هنا كنكليكي على هذا المكان هذا، كنكليك بعدا هنا درنا اكتيفي مود ايديسيون. كنجي لهذا المكان هذا كنقلب على اجوتي اون اكتيفيتي، كنكليكي على اجوتي، كنقلبوا على كلمه تيست. ها هي تيست هو هذا، كنختارو ثم كنديرو اجوتي. هنا بغا نزيدو تيست غنسميوه السميه اللي بغيتي، نسميو مثلا كيسيون ام ولا تيست 1. نسميو تيست 1. تيست 1 كيهضر على البارت الاولى ديال الكور. هنا ديسكريبسيون ديال الكور ديال التيست، غير هنا باش اورينتي ديال التيمين نقدر دير شي ديسكريبسيون ديال التيست هذا اش غدير فيه الا بغيت تزيدو. هنا من بعد سالينا كنكتب على نكليكي على اونجستري اي ريفونير. هنا لو تيست دابا موجود اللي هو هذا. هنا نغير البوزيسيون ديالو، بغيتو يكون قبل مورا البارت الاولى ديال الكور، بغيت يكون مورا هادي، بغيت يكون هنا قبل. من بعد بيتي 1 بغيت يبان لو تيست، ها هو لو تيست هو باين دابا. بغيت موديفيه، باش نموديفيه كنجي هنا كنكليكي عليه دو فوا. هنا لو تيست غنموديفيو دابا، كليكي دو فوا ودخلنا ليه. هناك موديفي لو تيست، وهنا روتور او كور. هنا كنكليكيو على موديفي لو تيست. هنا كيطلبوا مني اجوتي دي كيسيون. هنا الا التيست هو خاوي خصني ناجوتي دي كيسيون. هنا قالك هنا كنكليكي على اجوتي باش اجوتي دي كيسيون. هنا اما اون كيسيون ولا دو لا بانك دو كيسيون. هنا اما تصايب كيسيون دابا، ولا ديجا عندك في لا بانك دي كيسيون كتاخذ من لا بانك دي كيسيون، ولا اون كيسيون الياتوار. كتكليكي على الاولانيه اون كيسيون. هنا كتختار نوع ديال الكيسيون غنزيد. كنرجع للفيشي ديالي كنشوف نوع ديال الكيسيون غنزيد. الكيسيون الاولى بغا نزيد هي هادي. كيسيون لينيرجي بوتونسييل دان سوليد est une énergie qui est due à sa position par rapport à la terre. واش فري ولا فو؟ اذا الكيسيون هي فري او فو. كنمشي نختار كيسيون فري او فو، نقلب على فري او فو. ها هو النوع ديال الكيسيون اللي بغينا هي فري او فو. كناجوتي لا كيسيون. هنا نون ديال لا كيسيون، كنختار نون ديال كيسيون. كيسيون 1 ها هي سميتها كيسيون 1، سميناها كيسيون 1. كندير كوبيي وكنجي لاباج موديل، كندير هنا كولي. من بعد بغينا التكست ديال لا كيسيون، كنمشي هنا للفيشي ديالي تيست هي هادي لينيرجي بوتونسييل دان سوليد، وكنكوبيي التكست اللي هو الكيسيون هي هادي. هنا كندير كوبيي وكنجي لاباج وكندير كولي. اذا هنا بغيت ندير ميزون باج ديال هاد ميزون فورم ديال هاد ليكريتور هادي، كنمشي نغيرها كالعاده، نديرها موين ولا غرون كما بغيتي. هنا بغينا موين، هي اون غرا. الا بغيت تخليها اون غرا خليها، الا بغيت تغيرها ماشي مشكل. اذا نحيد اون غرا باش تبقى نورمال. La question est l'énergie potentielle d'un solide est une énergie due à sa position par rapport à la Terre. هادي واش فري ولا فو؟ اذا ندير هنا بوين بعدا. هنا لا نوت ديال لا كيسيون، لا نوت ديال نوتي بار ديفو. لا نوت هنا ديجا كاينه 1.
فيدباك الا بغيتي تسير زعما التلميذ ديالك كان خطا اش تكتب ليه، الا كان عنده صحيح اش تكتب. كنشوف هنا كيسيون علاش فغي ولا فو، كنمشي تيقنو من الكور ديالنا. هنا الكور ديالنا مكتوب فيه بلي فعلا هاد البارتي هادي فغي، اذا كاينه في الكور هادشي كيفغي بما انا فغي. كنمشي هنا كنختار كنحيد فو، هنا كاينه فو كنحيد هنا فو وكنديرها بلاصه فغي. اش كيعني؟ بلي هادشي اللي كتبت هنا للتلميذ راه فغي، يعني هو الا اختار فغي راه عنده صحيح، الا اختار فو راه عنده خطا. هنا سالي هاد الكيسيون هادي هادشي كله ما غيروش. هنا من بعد كنرجع دابا ندير اونغيستر. هنا الكيسيون الاولى صايبناها، كيسيون ديال فغي فو. هنا من بعد كنمشي لاجوتي دوزيام كيسيون، كنكليكي على اجوتي باش اجوتي دوزيام كيسيون. كذلك كنكليكي على اون كيسيون كالعاده. هنا كنرجع الفيشي ديالي كنشوف النوع ديال الكيسيون الثانيه. Deuxième question, question l'énergie potentielle d'un solide est une énergie dépend de l'altitude ou là du poids de l'altitude ou là le poids du solide. عندنا اختيارين، هنا عندي شوا ملتيبل. نقدر نزيد اختيار اخر بعد نزيدو تروازيام اختيار بعد نزيدو. انا اختيارين. اذا النوع ديال الكيسيون عندي هنا هي شوا ملتيبل. كنرجع للصفحه وكنقلب على شوا ملتيبل، ها هي كنختار نوع ديال الكيسيون شوا ملتيبل، كنكليكي على اجوتي. هنا كيسيون هي هادي لو نون ديال الكيسيون كالعاده. كنمشي نختار نشوف النون ديال كيسيون، كيسيون دو بطبيعة الحال كيسيون دو. كنمشي نكوبي كيسيون دو كوبي وكنمشي ندير هنا كولي. من بعد هنا تكست ديال لا كيسيون كنمشي نكوبي تكست ديال الكيسيون هي هادي énergie potentielle d'un solide dépend de، كندير كوبي وكنمشي هنا لاباج وكندير كولي. هنا كما قلنا نقدر ندير ميز اون فورم ديال ليكريتور هادي. نجي هنا ندير موين، هنا اونغرا نقدر نبدلها الا بغيت نبدلها ولا تخليها كما بدلنا الاولى نبدلو حتى هادي نخليوها نورمال متكونش اونغرا. هادي هي لا كيسيون. اذا هنا خصني نزيد لي شوا ملتيبل، لي شوا اللي غنعطيه. اذا هنا كيسيون هي هادي، هنا كيطلبوني نجيب الكيسيون. الريبونس الاولى هي هادي ثم الريبونس الثانيه. هنا كاين تنقيص، هنا كاين النيميرو ديال لي شوا. اما بغيتي يدير لي شوا يدير بحداهم ا بي سي، ولا يدير حداهم شوا 1 2 3 ولا اي 2 اي اي 3 اي ولا غران 1 غران 1 غران 2 اي غران 3. اختار اللي بغيتي، المهم الرقم اللي بغيتي. اختار لنا مثلا ا اي بي سي. جينا بروميير ريبونس. الريبونس الاولى غنعطيه الشوا الاول غنعطيه هو هذا، هو لالتيتود. الشوا الاول هو هذا، هو لالتيتود دو سونتر دينيرسي جي. كندير كوبي وكندير هنا، نجي هنا ندير كولي، ندير لا ريبونس الاولى. من بعد كنمشي نكوبي لا ريسبونس الثانيه. هنا بغيت نبدل الميزان نقدر نبدلها حتى هنا. كنجي هنا كنبدلها كالعاده بنفس الطريقه. انا كنختار ميزان فورم مثلا هنا بغينا نحيدو اونغرا. هذه هي لا كيسيون لا ريبونس الاولى. الدوزيام ريبونس اللي غنعطيه هي هذه دو بوا هنا نديرها اونغرا كيما درنا لالتيتود. نوضح لها بغيت هنا كلمة لو بوا. هنا كنختار كلمة لو بوا ها هي وكندير كوبيي وكنجي لاباج وكندير كولي. هادي دوزيام ريبونس. وهنا نقدر نزيدو تروازيام ريبونس، نقدر نزيدو كاتخيام ريبونس على حسب اللي بغيتي. هنا خطينا غير دو ريبونس فقط. هنا نقدر نخليها بحال هكا ونغير نديرها موين ونحيد اونغرا تبقى هادي. بغيت اونغرا فقط بوحدها نقدر نخليها اونغرا. كذلك هذا نخليه حتى هو لاتيت نخليها اونغرا. هنا عطيناه لي ريبونس. هنا خصني نختار دابا شكون لا ريبونس صحيحه في هادو. شكون لا ريبونس صحيحه؟ بطبيعه الحال ريبونس صحيحه هي هادي. كنختار لا نوت. اذا كاين هنا اوكان حتى هنا اوكان. اش كيعني اوكان؟ يعني لا ريبونس خطا. انا بغيت هادي تكون صحيحه، اذا غنحيد اوكان وندير بلاصه 100%. يعني هادي لا ريبونس صحيحه. الا خليتها اوكان خطا، بحال دابا هادي خلينا اوكان نوت اوكان، يعني هادي الجواب خطا. كنجي هنا كنرجع دابا للدرس اللي كنا فيه اللي هي هذا الدرس اللي كنا فيه. كنكليكي عليه باش نرجع للدرس اللي فيه كنا.
كنا هنا ها هو التيست دابا موجود. الدري غيخرج يقرا هاد لابارتي هادي ثم يقرا الكي سي ام. من بعد غندير ليه هنا دابا هذا غندير ليه نوضحو دابا خصو يبان دابا للتلميذ. من بعد ما غيدير كي سي ام خصو يبان ليه هذا. نكليكي على هذا ثم نحيد كاشي وندير دابا افيشي. هنا غنزيد دابا واحد تيست مورا هذا. نخلي ندير هذا يبقى كاشي. هنا كنجي هنا ندير اجوتي كالعاده اجوتي اون اكتيفيتي. هنا كان اجوتي اكسي نقدر نجي اجوتي تيست واحد اخر ولا نقدر اجوتي تيست واحد اخر كما زدنا دابا نيت تكون فيه كيسيون وحده كما درنا دابا. هنا اجوتي وغنزيدو نجوتيو تيست. هنا تيست غيكون فيه تيست 2 نقسموها تيست 2 يكون فيه كيسيون وحده تيست 2 تيست 2. هنا نزيدو الديسكريبسيون نزيدو كما العاده ما زدناش ماشي مشكل. هنا كنكليكي على اونجستري اي هنا كيبان ليا التيست ديالي هو تيست 2. بغيت نغير لومبلاسمون ديالو بغيت ندير قبل من البي دي اف كنكليكي على هادي وكنجيب اللي يكون قبل من البي دي اف يعني يخرجوا عاد يشوف البي دي اف. هنا بغيت نموديفي هاد التيست هذا كنكليكي فيه كليكي على دو فوا ثم كندخل ليه وكنكليكي على موديفي كالعاده لو تيست. هاد التيست هذا بغي ندير فيه كيسيون وحده كنرجع للفيشي ديالي ها هو فيشي تكست نزيد فيه الكيسيون هادي. هنا كيسيون هي ليكسبرسيون ليترال دو لينيرجي بوتونسييل اي. وهنا غيحدد ليا اش كيعني او بي بي اش كتعني ام اش كيعني جي اش كيعني زد. هنا غنكتب بعدا كنجي هنا كنختار النوع ديال الكيسيون. بعدا الكيسيون اللي بان لك هنا اشنو هاد الكيسيون هادي يعني كل او بي بي غيعطيني اش كتعني. يعني هذا ماشي من شوا ملتيبل ماشي فري او فو. هنا غنشوفوها حاجه اخرى اللي غنشوفوها دابا غنشوفوها كتسمى لاباريمون. كنجي هنا هذا كيسيون نوع اخر كنجي اجوتي على الكيسيون ها هي اجوتي كيسيون. هنا اون كيسيون كالعاده. هنا غنختار نوع اخر ديال الكيسيون هي لاباريمون. اش كيعني ان كل حاجه غياسوسيها لينيرجي او بي بي غيعطيني سميتها ام اش كتعني كل حاجه غتعني. انا نختار هنا اباريمون راه كتبان من الشكل ديالها. كنختار كنكليكي على اجوتي. هنا نون ديال لا كيسيون سميناها كيسيون 3. نقدر نسميها كيسيون 3 نقدر نسميها غير كيسيون نقدر نسميها كيسيون 3. ندير هنا كوبيي نسميها السميه اللي بغيتي. المهم اختار هنا كيسيون 3 ندير هنا كولي. هنا تكست ديال لا كيسيون كنجي هنا كنقول كنكوبيي التكست ديال الكيسيون هي هادي ليكسبرسيون ونكوبي هادي ندير كوبيي ونجي هنا ندير كولي. ندير كولي ديال لا كيسيون. لا كيسيون هي هادي. بغيت هادشي يتغير الشكل ديالو يولي طاي موين ما يبقاش يبقى عادي ميكونش اون غرا. هادي هي لا كيسيون. بغيت التلميذ دابا يقرا هاد لا كيسيون هادي بغيت يحدد ليا اش كتعني او بي بي اش كتعني ام اش كتعني جي زد ثم كونستونط راه باينه. اذا الثلاثه اللي بغيت محدد ليا اش كيعني كل واحد فيهم. كنجي هنا نعطيه هنا كنحدد الكيسيون الاولانيه او بي بي اي. كنكتب ليه هنا او بي بي كوبيي ندير او بي بي. هنا اسمح لي في كيسيون هي هذه كيسيون 1 كندير هنا كولي ندير او بي بي اي هادي كليك هنا ندير او بي بي اي. هنا غيحدد ليا اش كيعني هاد او بي بي. غنغير الشكل ديال الكتابه هادي تكون اكبر ندير واحد دو بوين. اش كتعني او بي بي غنعطيه ريبونس ديال او بي بي غنعطيه الجواب صحيح ولكن هو غيبانو ليه ما منظمينش ما مرتبينش. اي الريبونس هي هادي انرجي كوبيي ونعطيه لا ريبونس ديال هاد لا كيسيون اي ديال هنا كولي. من بعد كنمشي للريبونس كيسيون الثانيه
هنا ام اي بنفس الطريقة كوبيي، كندير هنا كيسيون الثانية. انا كنعطيك انواع ديال لاكيسيون، نتوما لكم الاختيار، اختار الطريقة اللي بغيتي، انا غير اقتراح، نتوما لكم واسع النظر. ندير هنا لا كيسيون انا كتبان اون غرا، حتى هادي ندير اون غرا كيما درنا هنا. هنا درناها غران ودرناها اون غران، هاهي. اذا كيسيون الثانية هادي بغينا لا ريبونس، كنجي هنا كنقول لا ريبونس ديال ام اي هي لا ماس ديال سيستيم اون كيلوغرام. كنجي هنا ندير لا ريبونس ديال هاد لا كيسيون هادي. بنفس الطريقة كنمشي للكيسيون الثالثة، تروازيام كيسيون اللي هي جي، ندير كوبيي وكندير هنا ريبونس كيسيون الثالثة. هنا بنفس الطريقة كندير اي وكنديرها اون غران باش تبان التلميذ، نكبرها شوية. من بعد هنا الريبونس ديال جي اي كنحطو تا هو، اللي هي انتونسيتي دو شون دو بيزونتور. ندير كوبيي وكنجي هنا نحط الجواب ديالي. هنا سالينا. هنا بغينا نزيدو شي كيسيون وحدة أخرى. هنا كندير هنا 3 امبلاسمون دو كيسيون سوبليمونتير. كندير هنا كيسيون 3، حنا كنزيدو 3 ب3 كنزيد هنا، ولكن حنا بغينا غير وحدة فيهم. هنا كيزيد 3 وكناخدو وحدة فيهم. انا غيزيدني واحد 3 كيسيون وحدة أخرى. انا غنزيد 4 كيسيون اللي بغيت انا. غنزيد هنا بالنسبة لزد اي كوبيي وكنجي هنا نكتب زد اي 4 كيسيون. نديرو اون غران ونكبر نخاط شوية نديرو غران. هنا سميتو زيد هنا بالنسبة للريبونس الثالث ديال هاد البارتي هادي اللي هي التيتود دو سونتر دو غرافيتي. كندير كوبيي وكنجي هنا ندير لا ريبونس ديالي هي هادي. هنا لقينا سميتو لي كيسيون 5 و 6 مبغيناهمش، نخليهم كيما هما. ندير هنا اونغيستري. هنا لو تيست ديالي موجودين دابا. كنخرج دابا، كنرجع دابا للباج فين كنت، نرجع للكور كالعادة، كنكليكي على هادي باش نرجع للكور فين كنت. إذا التيست ديالي ها هو موجود، تيست 2 هو هذا، فيه لي كيسيون اللي عطينا للتلميذ. إذا هنا سالينا هاد البارتي هادي، زدنا تيست 1 زدنا تيست 2. إذا التيست اللي زدناه هنا زدناه كيعطيو التلميذ سؤال، كيعطينا جواب. الطريقة الثانية غيكون تيست ولكن انتراكتيف، كيعطيه سؤال كيعطيني جواب. إلا كان عنده جواب صحيح كينتقل السؤال اللي من بعد، إلا كان خطأ كنرجعو يريفيزي الكور هو الأول باش يعاود نفس السؤال. هادشي غنشوفو المرة الجاية إن شاء الله، والسلام عليكم.